السلام عليكم، هلو بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير يا رب. سويت شلغم بالدبس. هنا غسلت، بالبداية قشرت الشلغم ونظفته وغسلته وخليت عليه مي وخليته على الطباخ. وهنا عندي تمر، اي تمر عندكم موجود بالبيت تخلوا عليه، يطلع طعمه كلش طيب. خليت تمر وراح اخلي شكر هم وياه، اذا تحبوه حلو زايد. هنا خليت 3 ملاعق شكر، خليته يفور، من يفور اخلي الدبس عليه. هنا خليت الدبس وراح اخليه يفور على راحته الى ان يستوي. طعمه كلش طيب، بالشتاء يفيد، حتى المي مالته يفيد وصحي، طعمه طيب. وهذا الشكل النهائي. هنا أنا صبيت، باعوا شوفوا شكله شلون يخبل، أحمر نفس مال السوق ومستوي وحلو. وهذا المي مالته كلش طيب، بيه دبس. هذا شكله كلش طيب طعمه. ولهنا فيديونا ينتهي، مع السلامة.